Rien de rien. Jamais. La sardine, parfois. Mais moi j'ai remarqué ta famille, ناس ملاح. Ta sœur, ton père, la famille bien. Sœur. Tu étais avec la voiture. Ta voiture. J'ai la voiture. La voiture. Moi, un petit tour. T'es à location, la voiture. Location. Location. Moi, mais location, mais تعلمني خضرة un petit tour. On verra. Hein? Ok? On change. Ouais, non, laisse, laisse, laisse. C'est moi, c'est moi, c'est moi. Tu payes. Moi, moi paye. T'as pas? Je l'ai laissé à la maison. Ah, d'accord. Parfait. T'es pas fatigué? Ça va. Non. ربنا عمي. C'est bon, on rentre la nuit, hein? C'est bon, hein? Super. C'est bien. C'est Paris. Ah oui. C'est deuxième Paris. Ici, ah oui, c'est oui. Mieux. C'est On mieux. va voter pour troisième Paris. Oh. Ah oui, c'est sûr. C'est beau. Ouais. Bledi. Ouais. Où il est avec S'il vous plaît. السلام عليكم, مرحبا بكم. سلام الله. Pour moi une glace. Les glaces? Non, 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 les glaces. عندنا مرايات في الدار كيف les glaces هذه؟ Non, ماشي glace. Quoi? La crème. Oh, la crème نص الليل. Ah, moi je suis faim. Je dois manger casse-croûte. Sandwich libanais. D'accord. Et glace spécialisée. D'accord. Merci خويا. Sandwich libanais, glace. Oui. بصح والله لو وجهك منور الاخر خويا. صبت روحك على بالك. شوف la preuve. هذيك اسمها الرقية الشرعية بكلام الله. c'est اسمها c'est السعوخ. الشعوذة كانوا غادي يكملوك empoisonné. اها كلام ربي. Alors c'est pour ça درنا رقية. الرقية الشرعية كلام الله. رقية. الرقية السحر والشعوذة وهذه المشاكل. ها ناس قدها كبار ما ما, ما يحشموش وما يخافوش من الله. Mais tu vas voir la surprise. Je leur réserve des surprises. Ah bon? Parce que moi, j'ai deux زواج jeudi prochain. زواج؟ Ouais. Mais t'es malade toi. Deux mariages. Tu verras après. Parce que maintenant, on est cave, on est. دي شوف يلا يهدينا ويهديهم معنا. فهمت ولا ما فهمتش؟ Tout ce qui est سحر وشعوذة حرام حرام ماشي مليح. Voilà. Et pourtant tant ça y est هذا عام التالي ما نجي نخدم معاه. C'est ton problème. هذه هي. هذا غير خيط باش تعرف بعد بعد 100 ساعة. اضرب خفيف ما اضرب خفيف ما تحبني عمي انا راني مسحق نهضر معاك. اسمع بلا علينا صغار بلا علينا مكشوفين حنا قدام الغاشينا في la pêcherie. اسمع انا من اليوم ما نزيدش نخدم معاك. هذه هي وحشية وجد لي دراهمي. مالك استسرى؟ مالك مالك باغي دير لي دير لي الحيحيه؟ ما كان لا حيحيه لا والو، راني بال fascicule وعندي l'expérience، كاع الناس تهاتي بيا، كاع الناس باغي نخدم معاها. fascicule؟ واه واه تسني لك المعلم. سني لك المعلم، انا اللي غادي تسني لك المعلم، انت وليت تعرف ال fascicule يا هاو ها وليت بحرية العرايبي يا دخلت قليط هنايا طب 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 باغي دير لي دروك شلبله تدي دراهمك طب طب والله ما راك تايهه. العب خفيف وليدي ولعب. سبحان الله يلعبوا لك على ال moral. سي عباس. سي عباس. لا كي راك با؟ عاودي غير اسكت والله العظيم راني كاع قلبي الخال خدام تاعي دروك لعبها لي دروك هنايا ها دراهمي ها ال fascicule ها دوخني كاع. تسلك معاهم عندك كاع كي دير. عاودي تسلك ساقد بالسلاك هذا يا نمار والله العظيم لا يا نمار. عاودي حميد خويا على بالك باللي الحيار هذا غدوه ان شاء الله. سبحان الله على بالك. يا وليدي يا سي عباس ها بركاني غادي كي نهضروا كيفاش الناس راهي موجده كوستيماتها الدار راهي موجده راهي عارضه راهي الطعام وجدناه الحي يا ودي الدعوة راهي مقلوبة انت الاخبر. انا نحوس انا كاش تقرقيبات تجيبها لي فهمني راك عاد يا ودي غير روح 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 انا ندبر ايك ياك ياك يا هذا هو الصح. شوف روح غير كونك هاني روح خدم خدم خدم. هذا ثاني ما ال problème تاع الخدامة جاي بعد العرس باغي تدي دراهم دي معايا الدراهم انت حق ما عم سيدي غير راك روحت يا ولدي في الكريس. العب العب خفيف العب كاع اللي يجي هنا la pêcherie باغي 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 يدوخوني. bon حمو oui يا ضرا مرا عجباتك؟ لا oui super ما بروحها ما ينقال فيها والو الحق تاع ربي سوبر. هاي راك قابل؟ انا قابل. bon على بالك الدراهم تاع المصروف تاع العرس، على بالك العرس ça coûte شوية. شحال الدراهم؟ غادي نستحفظ عليك ندير لك عرس غير تاع دليل واحد 400 مليون. 400 مليون je sais pas façon y a pas problème y a l'argent banque ديري عرس تيا toi y a pas problème ولا je ramène l'argent après. الله يسلمك راك داير فيا ال confiance totale totale. انا نتصرف بولدي كيما نبغي. تي خالتي ça y est ça y est c'est bon jeudi ان شاء الله العرس تاعك يكون واجد. y a pas problème je suis là je suis content. اي صح بالبركة عليك. merci c'est gentil. الله يجعل تكون دبرت وصاي شاف كاع شا دارت فيها ياك هذيك الدور. مليحة مليحة مليحة. انا نقول لك انا جارتك وكل شيء هات الله فيا. اسمح لي تشوف التليفون اسمح لي. المسكين وعاونتو راني معاكم نعاونكم ما كاش مشكل. الو وا بختها قماشة صاي ما راكي عارف شكون. كي راكي غاية لاباس؟ والله غير الحمد لله. ويا درا كاش ما درتي كاش. شوفي كل شيء راه واجد غدوه العرس ان شاء الله خص غير انتيا. ولا ربي ولا نتكل عليك على بالي بلي انت افجا وراكي شايعه في البلاد. يا ودي كل شيء راه واجد. يا تبع على خير. شناي شناي يفوت لك شناي يفوتك شي واحد باه يهضر معاك شناي. هادي تاني option والله ما كان وري لك نعطيك ال numéro باش خاصني بدعية وخاصني منا والو. هيا بنتي البركة عليك بصحتك. هذا هو نتمنى لك ان شاء الله النجاح فهمتي والله يعمر دارك. هي ما تتقلقش ما تتقلقش. الو oui حمو واه راك جايو قول والله راك في ال virage قول والله هزا قرجوس. هيا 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 ماشي هيا وينك وينك بغا يجي ولا ما بغاش يجي سبحان الله خلعهم واحد immigré هذا فرنسيس ولا اللي يجيبها كيما اللي انا ما قريت عند الكوار ثاني كان نهضر français قريت عند madame مادلين ومن بعد كاين وانا بروحي standard كاع يتزوجوها لي قابل ومن بعد كاين هذه الله يسهل عليهم اسيدي. يا حمد خويا واش توا هذه الخدمة تاع الدراري ولا هاو قعدنا قاعدين نطبلوا نقعدوا النهار وحنا نطبلوا هادو ما يبانوش. ها ما تقلق سي عباس ها قال راني جاي راه جايز سبحان الله. كيف ما تقلقش المراة قاعدة تقارع هنايا والضياف يقارع وتقول لي ما تقلقش. يا ودي قال راني جاي راه جاي يا سيدي سبحان الله. او